هي أسرتي التانية يعني. طبعا مجلة مجنون مجلة جميلة، مش بس عشان النخبة الرائعة اللي فيها، عشان كمان هي بالنسبة لي على المستوى الشخصي حققت لي حاجة ما كنتش لاقيها في أي مكان قبل ما اشتغل فيها بصراحة، وهي الحرية. اللي هو انت كفنان عايز تعبر عن حاجة جواك بالستايل اللي انت بتحبه، من غير ما العميل اللي بالصورة اللي احنا عارفينها اياها يجي يقولك ما تحط له فيونكة، ما تطول الضفيرة، ما تدخل الراجل، وبعدين في النهاية تلاقي الكاركتر اتحول لحاجة هي مش كاركتر اصلا، هو مسخ، ويلاته مسخ جميل كمان ومسخ شرير. يعني الحاجة اللي فعلا ردت لي روحي يعني في المجلة هنا، ان حتى لو في تعليقات او توجيهات من اساتذتي كبار زي استاذ فواز، بتبقى باسلوب رقيق جدا وبتخلي المستوى الشغل احلى، مش بيدخل يدمر الشخصيه او يدمر اللي انت بتعمله. في معظم الاوقات الشغل بيتسلم زي ما برسمه من غير اي تدخل بيتم، والحمد لله النتيجه طالعه الحمد لله كويسه. انا نفسي بقى يعني اوجه رساله لكل المجلات اللي كان او الناس اللي بتشتغل بالاسلوب ده، رؤساء المجلات او كده، ان الفنان جواه جميل، سيبه يعبر عن ده، وصدقني النتيجه هتيجي لصالحك. والنهارده اكبر اثبات للي احنا بنقوله، كل القامات اللي حوالينا دول بيشتغلوا بالطريقه دي، بالاداره بتاعت الدكتوره نهى واستاذ فواز واستاذ هاني غيث وجيلنا الكبير طبعا استاذ منى واستاذ معروف الله يرحمه. هاني المصري فنان الجميل ده كان توجيه بقى بطريقه تانية، غذاء روحي. يعني ندخل كده نقرا اللي بيكتبه تلاقي في حاجات بتحصل جوه هنا وهنا. يعني كان شيء جميل، واتمنى انه يستمر بالطريقه دي، واتمنى ان يبقى ان شاء الله في توسع ونجاحات اكبر ونوصل لاكبر شريحه مش بس في مصر، في الوطن العربي. وسيب المايك بقى استاذ عبد الرحمن، فنان عبد الرحمن.